السلام عليكم جميعا. اخر مرة احنا كنا وصلنا للسيستمز، تمام كده؟ قلنا ازاي هنختار السيستم لو كان دي اكس. تمام جدا. طيب تعالى بقى كده نختار السيستم بتاعنا اذا كان دي اكس بس من الهاب. ازاي اعمل انبوت لسيستم دي اكس من الهاب؟ او تعالى نبص على حته السيستمز اللي موجوده في الهاب دي كده، نشوف طالعه عامله ازاي. بص يا سيدي، نفس التري او نفس الشجرة بتاعة السبيسز لو انت فاكرها، هي نفس التري بتاعة السيستمز. طيب ماشي، تعالى بقى اول حاجة هنا هندخل السيستم، ودي بقى انت ليك الحرية فيها. تمام جدا كده. طيب هتدخلها مثلا لو انت مسميهم بارقام، لو انت مكودهم، شوف انت هتكون عاملهم بايه. الاكويبمنت تايب. بص يا سيدي، زي ما احنا قلنا المرة اللي فاتت، في عندنا حاجة اسمها باكج سيستم في الدي اكس. لو مش فاكرهم ارجع لهم ممكن في الفيديو اللي قبل ده على طول. طيب هتلاقي حاجة عندي هنا اسمها باكج روف توب وباكج فيرتيكال. ايه الفرق بينهم؟ الاتنين باكج والاتنين محطوط الكوندنسر والايفابوريتور والكمبريسور والاكسبانشن فالف كلهم محطوطين في حاجة واحدة وخارج منها دكت واحد بس. امال ليه دي يبقى فيرتيكال وليه دي روف توب او نايمة كده زي الاير هاند؟ هقول لك يا سيدي، عشان السبيس ريكويرمنت ساعات مبقاش في مكان للكلام ده، او السقف مشغول، او هو عايز يعمل على السقف حاجة معينة فبخليها فيرتيكال. مثلا لو السقف فاضي بخليها روف توب. طيب اخر نوع خالص لما احنا قلنا عليه، قلنا السبليت اير هاندلنج يونت بلس كوندنسنج يونت. دي بالظبط اير هاند بس الكولينج كويل اللي جوه بيكون دي اكس، مش بيبقى تشيلد ووتر. تشيلد ووتر اير هاندلنج يونت دي الكولينج كويل جوه تشيلد، معروفة يعني. التيرمينال يونت هي دي بقى اللي فيها شوية شغل شوية. يعني ايه تيرمينال يونت؟ يعني يونت داخلية، تكييف بيونت داخلية. يعني ايه يونت داخلية؟ مثلا يعني سبليت دي اكس فان كويل اللي هو الكونسيلد يعني، او اي حاجة سبليت جوه، اي حاجة بتفصص بسين. يعني مثلا التكييف اللي عند حضرتك في البيت اللي هو الظريف قوي ده بيطلق عليه سبليت دي اكس فان كويل. احنا في الدول العربية او في مصر عامة يعني بنقول على الكونسيلد، المفروض كلها اسمها فان كويل، حتى في الكتب كلها اسمها فان كويل، بس احنا في مصر بنقول الكونسيلد هو نفس الفان كويل، الكويل بس مختلف، بس ماشي فيه فريون. الفان كويل ماشي فيها مية. الفي ار اف بتنتشر شوية، هيبقى له محاضرة لوحده. التو بايب فان كويل دي بتبقى فان كويل فيها داخل فيها كويل للفريون بس، لا سوري، للميه بس، تسقيع بس او تسخين بس، ليها غرض واحد. الفور بايب تسقيع وتسخين، فيها 2 كويل. اندكشن بيم ده والاكتيف تشيلد بيم دي سيستمز مش قادر اقول انها طالعه، ما اقدرش اقول انها طالعه جديده يعني، هي بقالها كذا سنه بس ما بتستخدمش كتير في الوطن العربي. حتى لما كذا حد كلمني من كازاخستان وسنغافوره والدول اللطيفه دي برضو ما لقيتش حد بيستخدمها كتير يعني. طيب نكمل بقى. طيب لو انا دلوقتي عندي باكج، اتكلمنا عن كل انواع دي، قلنا ده مش منتشر كتير في مصر الاتنين الاخرى دول. طيب اغلبيه الحاجه عندي هنا اللي هتكون فان كويل لو انت بتشتغل بقى على تشيلتور سيستم، ده لسه هنقوله قدام، لا اما سبريت دي اكس فان كويل. طيب ايه بقى الزون دي؟ يعني انا شايف هنا كلمه زون وشايف حاجه اسمها دايركت فنتليشن وكومن فنتليشن. ايه دول بقى؟ وملاحظ ان انا ما دام عامل دايركت يبقى دي مقفوله، رحت دايس هنا كده لقيتها اتفتحت معايا. ايه اللي انت بتقوله ده يا عم الحاج؟ تعالى بقى يا سيدي كده نخش في الكونسبت بتاع الزونز ذات نفسها. تعالى بص يا سيدي، هتكلم دلوقتي عنه بمنتهى البساطه وبابساط مخل، وفي ناس تقيله في المجال ده ما تعرفش يعني ايه زون. يعني ايه زون؟ الزون دي هي منطقه بيتم التحكم فيها بترموستات واحده او اكثر من ثرموستات، لكن بيطلع منهم سيجنال واحده. بمعنى الزون هيتركب لها مكنه فان كويل او اكتر بس شغالين على ثرموستات واحد، يعني بيطلع منهم نفس درجه الحراره، او الزون دي منطقه لها نفس درجه الحراره. طيب الزون ممكن تتكون من اكتر من سبيس. اللي الناس كتير ما تعرفوش ان السبيس ممكن تتكون من اكتر من زون، ده اللي محدش يعرفه. يعني دي المعلومه اللي لو حد بقاله سنين في المجال ده بيسمع دلوقتي الفيديو ده هيبتدي كده يحصل عنده تشوك او يقول ايه الهبل ده. هجيبها لك من كتاب، بس ده هيكون قدام في فيديو لوحده عن الزونز لان ده الموضوع كبير. بس لو هنتكلم دلوقتي كده في مصر فاحنا بنتكلم، او في حاجات لو كواليتي فاحنا بنتكلم كل سبيس. لو انت بتتكلم في فندق فكل سبيس في زون. لو انت عايز تسهل الدنيا قوي فتحط الدور كله في زون. في ناس بتكروت وتحط المبنى في زون، هري يعني. فحته الزونز دي ما هياش دقيقه، بس احنا دلوقتي هنشتغل على ان كل سبيس مثلا في زون، لان دي عندي مثلا فندق، فكل فندق كل اوضه فيها ثرموستات فهي شغاله لوحدها فهي زون لوحدها. طيب
ايه بقى الجمله بتاعت common ventilation دي وdirect ventilation؟ بص يا باشا، هنفتح كده بنت مع بعض ونفهم حبه. انا دلوقتي هاخد سيكشن في الاوضه كده، فدي الاوضه بتاعتي تمام اهي، دي الاوضه دي انا واخد فيها سيكشن، ده السقف الصاج والمكنه محطوطه فيه هنا اهي، ادي المكنه بتاعتي مثلا ايه، لو دي فان كويل او حاجه من دي تمام. طيب ايه بقى كومن فنتريشن ودايركت فنتريشن؟ ما هو انا لازم ادخل للاوضه دي هواء جديد. يعني انا في الاوضه العاديه او في المكن العادي او الحاجات اللي عندنا في البيوت معتمد على الدخول الهواء الفريش في ان انا افتح الباب واقفله. طب اكيد في فندق مش معتمد على كده، اكيد في مكتب مش معتمد على كده. طب بعمل ايه؟ دايركت فنتريشن، بقوم مركب فوق خالص كده، فوق خالص في المبنى الحلو ده هنا كده، نعملها باللون ده، بقوم مركب فوق خالص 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 كده مروحه اسمها كده ايه، فريش اير فان. معلش بقى الخط ايه مش قوي. المكنه الحلوه دي بتجيب لي هواء فريش سخن زي ما هو من بره، امشيه في ضغطات كده وادخله في السقف الصايد ده ويختلط مع الهواء الريتيرن ويبقى كده تمام. طيب حلو، مش دي فكره اولانيه. الفكره دي معناها ايه؟ معناها ان المكنه اللي في الاوضه دي، المكنه اللي كانت هنا دي هتشيل حملين، الحمل بتاع الاشخاص اللي هنا بلس الحمل بتاع الهواء الفريش اير اللي جاي ده. طيب تمام، هصممها على كده واختار على كده. ده خيار اولاني. طب الخيار التاني ايه؟ الخيار التاني اللي عند حضرتك ان انت تعمل كومن فنتريشن سيستم. تقول لي ايه ده؟ هقول لك نفس الكلام بالظبط كده، بس مش هيبقى فريش اير فان. امال هتبقى ايه بقى؟ مش هتبقى دي، هتبقى كده حاجه اسمها، تعالى نكتبها في تكست احسن، تبقى حاجه اسمها كده فريش اير هاندلنج يونت. فريش اير هاندلنج يونت. يعني ايه فريش هاندلنج يونت؟ والله يعني اير هاند عاديه جدا خالص هتتحط فوق، وهي اللي هتسقع الهواء الفريش ده. هي دورها بس انها تسقع الهواء الفريش الصغنون ده. يعني مثلا المبنى عندي في كميات هواء كبيره عاديه، بس في مثلا 2000 او 2000 ونص سي اف ام، هم دول اللي فريش، فدول اللي بسقعهم بالاير هاند دي. لذلك لو انا دوست دايركت فنتريشن مفيش اير هاند، فيها مروحه بس فوق. لو انا قلت له لا ده انا عندي كومن فنتريشن، فيقول لي طب ايه بقى مكونات الاير هاند بتاعتك دي؟ انت عايز فيها كولينج ولا هيتنج؟ عايز فيها كولينج، طب عايز الكولينج بتاعك يبقى السيت بوينت بتاعته قد ايه؟ وهكذا. هنفهم دلوقتي السيت بوينت تمام. لو انا داخل دلوقتي هنا على اول حاجه خالص، فانا عندي هنا حاجتين دي بسيبها كونستنت. طب ايه الجمله اللي تحت فنتريشن سايزنج ميثود دي؟ بص يا سيدي، عندك ليها خيارين هنا، لا يعملها لك من قشري، لا يجمع لك كل او اي ريكويرمنت الاوت دور اي ريكويرمنت من كل سبيس. تقول لي لا انا مش فاكر، انا هدوس هنا اوكي، هو هيقول لي لا طبعا. انا هرجع هنا باك وارجع كده للسبيسز، اي سبيس منهم يعني تمام. شايف دي؟ هيقعد يجمعهم كده اللي احنا دخلناها في السبيسز دي تمام. طيب ماشي جدا. ادي التيرمينال يونت، وادي دي تو بايب، ادي سبليت فان كويل، وعملناها هنا كومن عشان تبقى يعني صعبه. الكولينج كويل، والله هو انت عايز الهواء اللي يخش في الكولينج ده يبقى السيت بوينت بتاعته كام؟ السيت بوينت بتاعت الهواء ده هي اعلى درجه حراره ممكن توصل للاوضه، اللي هي درجه حراره الريتيرن الاوضه تمام. يعني ايه؟ يعني مثلا التكييف بتاعك ده انت ظبطه مثلا على 20، معنى ذلك اللي قصاد الهواء اللي قصاد التكييف على طول هيكون، او الهواء اللي في قلب الدكت قصاد التكييف على طول، او لو انت بتتكلم في الاوضه بتاعتك الهواء اللي قصاد التكييف على طول اكيد مش هيبقى 20، هيبقى 18 17 كده يعني. والاعلى درجه حراره في الاوضه هتكون 20 لان التكييف مش هيسمح ان درجه الحراره تكون اعلى من 20. انا بقى عايز ادخل فريش اير نفس درجه حراره الريتيرن بتاع الفان كويل بتاعتي او التكييف بتاعي تمام كده. طيب الزون كومبوننت، هيقول لك هو انت الزون بتاعتك بتتكون من ايه؟ هو هنا في الهاب بيفترض دايما ان الزون بتتكون من شويه سبيس، فانت لازم تدخل له الزون الاولانيه دي. انا عامل هنا مثلا زون واحده، فتقوم مدخل. لو انا عندي مثلا 1000 اوضه في فندق وانا اشتغل بقى ميري وبتاع ودقه عاليه بتاع، بس كده انا هضيع وقت كبير. مثلا هقول ان انا عندي 5 زون، ف5 زون دول هقوم مدخل فيهم الايه؟ 5 اوض. دي زون واحد. شوف يعني البطيئة، الموضوع هيبقى بطيء شويتين، وتقعد تنزل من هنا الزون التالتة والزون الرابعة وهكذا تمام. طيب انا كده ما ظبطتش درجة الحرارة، ما عملتش حاجة. اقول لك تعالى لي بقى، دي درجة الحرارة، ظبط درجة الحرارة. انت عايز السيت بوينت بتاع التكييف بتاعك، يعني كأنك ماسك الريموت كده وبتقول التكييف بتاعك هيبقى على كام. فاحنا مثلا الكمفورت بتاعنا بيبقى 23 24، بنلعب في الرينج ده. 25 ده نادر يعني، ماشي اتس اوكي، 25 اتس اوكي، بس اعلى من كده يبقى ده مش كمفورت اوي. طب ايه بقى كلمة اوكيبايد وان اوكيبايد؟ يقول لك في الدول المتقدمة او الناس اللي بتحب تعمل انرجي افيشنسي بيكون كالاتي.
لما يكون بيبقى فيه سنسور بيحس اذا كان في ناس في الاوضه ولا لا. لو في ناس في الاوضه اتس اوكي اشغل التكييف عشان راحتهم. طب لو ما فيش ناس ايه، اقفل التكييف. طب افرض واحد خرج ودخل تاني كده الكمبريسور يتحرق. فبنعمل ايه؟ بنقول الاتي: بخلي درجه حراره التكييف مثلا تبقى 27. يعني لو الناس مش موجوده في الاوضه الاوضه درجه الحراره ممكن فيها تبقى 27، انا سامح لحد 27. لما الناس تبقى موجوده خليها لي ل 23. ماشي. ايه بقى التي ثروتلينج رينج اللي مكتوبه دي؟ تعالى يا سيدي هنمسح دول كده ونقول حاجه. هو انت دلوقتي لما بتبقى في الاوضه، تعالوا نعمل واحده جديده. لما بتبقى في اوضه مثلا وظابط درجه حراره الترموستات بتاعك على اهو كده، انا هحط هنا خط وقلنا مثلا ان هنا دي 25 مثلا يعني. هو التكييف بيفصل يعني ويشتغل لما انت تعلى. لو انا ظبطه على 25 فاللي يحصل كالاتي، ومش عامل سماحيه. لما تبقى هيفضل يشتغل لحد ما يخلي 25. لما تبقى 25.1 هيشتغل، وبعدين تسخن يبرد فيفصل، يشتغل فيفصل، يتحرق الكمبريسور او عمره يبقى قليل. فهو التكييف بيعمل ايه؟ بيحط درجه حراره سماحيه فوق ودرجه حراره سماحيه تحت. ايه اللي بيجرى؟ انت قايل له 25 فهو بيفضل يسقع لحد 24 ويشتغل اول ما توصل دي 26. تمام كده؟ فهي الفكره هنا في دي. احنا بنخليها كام؟ بنخليها درجتين، درجه فوق ودرجه تحت. طيب زي ما اتكلمنا عن السكادولز قبل كده، التكييف بتحط له سكادول، والتكييف بتاع السكادول ده بيكون يعني اون اوف زي ما اتكلمنا عليه في مره اولانيه في قلب السكادولز. تمام. انت عايز حاجه تانية كده؟ عايز حاجه تانية. عايز ايه يا سيدي؟ عايز بعد كده السيفتي فاكتور. السيفتي فاكتور بتكون 10%، يعني دي ارقام متعارف عليها. يعني في ناس بتخليها 15، بس هو على حسب ثقتك في شغلك قوي، على حسب المواد المتوفره. لان زي ما قلت لك ان اليو فالي بتاعت الحيطان مش موجوده، فانت بتاسيوم، فساعات بتبقى 15 او 10. مع نفسي بخليها 15 وهنا 10. وفي الهيتنج يعني بنسيبها لان انا مش بعمل هيتنج يعني. تمام. وبنسيب على كده وبنقول اوكي كده. تبقى انت دخلت اول سيستم. هو طبعا هنا مش راضي يدخل لاني هنا في زونز انا ما عملتهاش، فهو عشان كده عنده مشكله. يعني انا سبت زونز فاضيه. تمام. هنبدا بعد كده في ايه بقى؟ المره الجايه هبدا نوزع ديفيوزرز ونختارها من كتالوجات، ونبتدي نشتغل بقى سيكونس واحده واحده على مشروع بجد. تبقى انت لميت الدنيا معايا، لان انا ما اقدرش اشتغل على مشروع سيستمز مثلا والاقيك ما انتش عارف الباقي او ما انتش عارف الديفيوزرات او مش متخيل معايا. في المره الجايه بموضوع ديفيوزرات شويه نشتغل على الكاد بقى، عشان الكاد هو المهم في شغل الميكانيكا عموما. الكاد والريفت الادوات اللي انت بتشتغل بيها مهمه، الكونسبت مهم بس برضو الادوات مهمه. شكرا جدا وسلام عليكم.